السلام عليكم. القناة لازالت في البداية ديالها، كنتظر منكم الدعم بالاشتراك وبتفعيل الجرس باش توصلوا القصص الجديدة وباللايك. شكرا لكم. دوزت أجمل أيامي مع راجلي وحبيبي وكل شي في حياتي. بصح الحلال عنده طعم خاص، أنك تصون قلبك وتحفظه لإنسان واحد إحساس جميل. وحتى جاد كنحس بيه قلبو ليا أنا بوحدي، وهو إنسان وخا صارم إلا أنه كيفتقد الحنان، ولكن أنا عاهدت نفسي باش نعطيه كل الحنان اللي هو محتاجه، ومستعدة نكون ليه أم وأب وأخ وأخت وصديق. المهم نملي الفراغ اللي كيحس به. اليوم هو آخر نهار لينا في شهر العسل. احنا دابا في طنجة، عروس الشمال، بصح بلادنا زوينة بزاف وحنا ما عاطينهاش حقها. جاد غفران فينك غفران، هاني في البيت. دخل عندي وهو لابس ومقاد الهيئة بوغوص، كان غير حلي حتى من لباسو. يا ربي داكشي اللي خلينا في السعيدية يكملوا لي هنا. غفران لين بالسلامة. جاد خارج. غفران بصح فين غادي؟ هتخليني هنا بوحدي؟ واش حمقى؟ فين نخليك؟ عمري خرجت بلا بيك؟ يلا نوضي نخرجوا اليوم اخر نهار في شهر العسل. غفران هي اليوم اخر يوم عسل ليا؟ جاد وتحركي ولا نجي نوريك اخر نهار كيف داير؟ غفران لا صافي صافي وقف، انا نوض نلبس حوايجي ونمشيو. مشيت وقفت قدام البلاكار تنقلب على ما نلبس باش نتفادى شي تعليق منه على لبسي حتى جا عندي. جاد هاكي. غفران شنو هادشي؟ جات شوفي. حليت البلاستيكة قلبتها، لقيت فيها حوايج زوينين كحل. كولو الكحل، الشميز زرقاء طويلة واصلة حتى الركبة، عجبتني بزاف. لبستها وهو عجبو الحال، حيت ما ناقشتوش فيها، ولكن تيعجبني نلبس على ذوقو. طلقت شعري، ما درت لا مكياج لا والو، ما خلانيش نديرو، وشعري ماشي كله مطلوق، غير نص نص. خرجنا ويدينا متشابكين، طلبتو باش نمشيو على رجلينا بلا اللوطو. وفعلا داكشي اللي درنا، مشينا للبحر كنتمشاو بجنبو والصمت بيناتنا. يدي اللي كانت في يدو كانت كافيه باش توصل ليا داك الحب، ما يحتاج انه يهضر. بقينا غاديين واللي دازت من حدانا كتشوف جاد، وانا النار شاعله ليا في قلبي، ولكن فاش تنشوفوه ما مسوقش يعجبني الحال. وصلنا لواحد البلاصه فين تيتغداو وجلسنا. جاد شنو بغات حبيبتي تاكل؟ غفران خذ لي على ذوقك. جاد نسيتي اخر مره قلتي لي نفس الجمله بقيتيو بالجوع؟ غفران دابا الوضع مختلف، هنا كاين ما يتكال، اما داك الريستو غير ديال الشيكي وصافي. ياك لا. غفران ايه سيدي. جاد طلب لنا الحوت مشكل ولي سالاد، بقينا حتى ناكلو وكنضحكو، مره يوكلني مره نوكلو، توقف علينا واحد الواحد. جاد كاين شي ما نقضيو؟ الولد كيشوف فيا. الصراحه كنت مع صحابي ووراهم لينا كانوا في الطبله اللي جنبنا. جاد ومن بعد الولد الصراحه حكموا عليا باش نتصاحب مع الانسه لمده ساعه نخرجوا فيها بزوج. انا درت يدي على فمي وتخرست، والمصيبه كيبان بعقلو. ما دخلتليش راسي القضيه ديال الحكام، حيت اصلا ملي دخلنا وهو تيشوف فيا بنظرات الاعجاب. جاد وقف وشنق عليه. دابا علاش كتقلب ها دوي؟ بقيت انا غير كنشوف، غير شفت جاد شنق عليه، وانا نوض مشيت عنده كنجرو هو حالف ما يطلق، والبرهوش الاخر مازال زايد فيه. طلق صاحبي، مالك راه غير ساعه ونرجع لك، خلينا نتمتعوا معاك. وغمزني. هنا جات صافي ما بقاش تيشوف قدامه، جرو مغطى فوق ديك الطبله وبقى كيضرب، وانا تنفك وتنبكي حتى تجمعوا علينا الناس اللي كانوا تما بزز باش فارقوهم. وجا تيتحلف عليه وكيسب، والهضره الخايبه كلها حتى اول مره نسمعو تيخسر الهضره. والاخر بقى تيتجبد. حرام داك الولد واش حشم، ولا قرها مزوجه، واخا ما نكونش مزوجه ماشي من حقه باش يهين اي وحده بديك الطريقه. بقاو هكاك تيتردوا في الهضره حتى جات واحد المراه على حسب ما فهمت هي مولات المطعم، وجايبه معاها راجل اخر. المراه تتشير الولد، هو سيدي هاد الولد ديما جابت لي المشاكل مع الناس. الراجل مشى شدو، زيد تحرك، ما بقيتوش كتحترمو، خرجوا على برا ومشاو. المراه جات عندنا، اسمح لي يا ولدي، هاد الولد راه ماشي نتوما اول وحدين، ديما تيدير لي هكا، فاش تعجبو شي بنت تيبغي ياخذهم ما كيهموش. جات سمع هدرتها، زادت جعراتو، نظر مع الفلوس فوق الطبله وجرني من يدي وغادي بواحد السرعه مع خطواته كبار. انا وليت تنجري وخايفه منه.
وصلنا للدار، طلقني وحل الباب وطلع مشى نيشان للبيت وسد عليه الباب. اما انا ما عرفت من ندير، واش نمشي نهضر معاه ولا نخليه تيبرد. شعلت التلفازه وجلست كنتفرج. عند جاد غادي جاي في البيت تيمسح على شعره، حمار الشماتة بغا ياخدها، قال لي كلها مزيان بروج ديال الخلا، تتحرش بها قدامي كون خلاوني عليه كون قتلته. انا ملي كنكون معصب ما كنقدرش نتحكم في راسي او في كلامي، لدرجه اني سبيته بابشع الالفاظ قدامها. واول مره اول مره غتسمع مني بحال هاد الهضره. كانت خايفه وكتبكي، ما بغيتش نهضر معها حيت نقدر نجرحها بشي كلمه. داكشي علاش اختاريت انني نبقى بوحدي حتى نبرد، وحتى هي احترمت هادشي وما جاتش عندي. اتكون رجعات كتخاف مني. اوف، هاد الفكره ديال انها ترجع تخاف مني ما نقدرش، مستحيل نتقبلها. الا خافت غتبعد، وانا هادشي هو اللي ما نقدرش عليه. خرجت من البيت، مشيت كنقلب عليها، سمعت صوت الفازه في الصالون. مشيت لقيتها هكاك مكمشه وناعسه، اثر الدموع مازال في عينيها، اكيد بكات بوحدها. هزيتها بين يدي وطلعتها للبيت وحطيتها بلاصتها. بقيت كنشوف فيها شحال وفي براءتها. كل مره كنزيد كنبغيها وكنتعلق بها اكثر، وانا كنعاهد نفسي باش عمري نبكيها اولا نخليها تعيسه. كيف ما هي دخلت الفرحه لحياتي، انا غندير جهدي باش نخليها ديما فرحانه، دايما فرحانه معايا. اول مره نحس بالحب كان منها هي. كيعجبني الحال ملي كتعنقني، كنولي بحال شي وليد صغير جات عنده ماما وعنقاتو. هاد الاحساس ما باغيش نفقدو اولا نفقدها. هي في حد ذاتها. نط حيت ليها صباطه وخليتها بحوايجها، ما بغيتش نبرزطها باش ما تفيقش. بدلت حوايجي ومشيت حداها وجريتها عندي وعنقتها، وهي خشات راسها في عنقي كيف عادتها هكا تتنعس. زيرت عليها وبقيت كنسمع صوت انفاسها وصوت دقات قلبي اللي فرحان بوجودها، وانها ملك ليه هو بوحده، وعمرها تكون لغيره. طبعت قبلة خفيفة على جبينها ونعست. فقت في الصباح لقيت راسي في بلاصتي وجاد معنقني. بقيت كنشوف كان هادي في نعاسو، تحلف عليه ما هو اللي كان كيسب وكيعاير البارح. نط بسو في حنكوت، سلت منه بشويه، مبغيتش نفيقو. مشيت بدلت حوايجي وتوضيت وصليت ونزلت نوجد الفطور. قديت كلشي فوق الطبله وطلعت باش نفيقو. يلا ندخل وانا نسطح معاه، كان خارج كيجري. وفر الماء جاد، مالك بشويه عليك. خلعتيني ملي ما لقيتكش هدايا، فين كنتي؟ ياك ما خرجتي للبحر بوحدك؟ غفران لا، كنت كنوجد الفطور. جاد باسني في راسي، واخا سبقيني شويه ونجي. مشيت سبقتو وجلست كنساينو ساجه. كان لابس شورت بيض وتيشيرت كحله واللحيه بدراسيه وريحتو اللي سابقاه. ساهله معايا، بقيت ساهيه فيه. هو شافني وعجبو الحال، جا ووقفني وجلسني على رجليه. دوك الشوفات عندك تيذوبوني. غفران زعما جاد مالي كنتفلى، زيدي نفطروا باش نشدو الطريق. غفران والله ما سخيت، تا انا حبيبه ولكن تعطلت على الخدمه، خلينا نمشيو باش نخدمو على وليداتنا. غفران واخا. فطرنا وسالينا. انا مشيت جمعت الحوايج وحتى الدار جمعتها وقاديتها، وخرجنا دينا الساروت لمول الدار وشدينا الطريق لدارنا نيشان. وصلنا في الليل، خلينا الحوايج في اللوطو وطلعنا مشينا نيشان نعسنا حيت عينا بزاف. فقت صباح على أشعة الشمس اللي كانت ضاربة ليا في وجهي. ما لقيتش جاد حدايا، قلبت التالي لقيتها 11 د الصباح. متقافزة، عمري نعست حتى لهاد الوقت. خرجت مشيت كنشوف واش جاد في الدار، ما لقيتوش. لقيت الفطور محطوط ومقاد حداه ورقة ووريدة حمراء. عرفت بلي مشى للخدمة. فطرت ونت بقيت كنتسارى في الدار. احساس زوين تكون عندك دارك بوحدك، حيت كيولي احساس بالمسؤوليه. كيفاش تخلي هاد الدار كلها حب وحنان وسعاده. ساليت شغل الدار دغيا بحكم انني مازال بوحدي وما كاينش الروينه. شعلت التلفازه وبقيت كنتفرج. حسيت بشويه الملل حيت ما مولفاش نجلس في الدار، كنت معمر وقتي بالخدمه. وهزيت تالي عيطت للاسيه، هضرت معها ومع ماما زهيرة. من بعد عيطت لماما وبقيت كنهضر معاها مدة طويلة حيت توحشها بزاف. حتى هي بقات بوحدها في الدار وبابا في الخدمة. قطعت معاها ومشيت دخلت البيت ونعست حتى الغدا ما كليتوش، ما كيعجبنيش ناكل بوحدي. بقيت ناعسة حتى حسيت بجهد كيفيقني. حبيبتي شحال نعاسة، نوضي راني توحشت.
وفران ما تعلقت وتاني توحشتك شحال ساعة. هادي لالا 6 خمرتي. وفران ما لقيت ما ندير، ما ولفتش الجلاس في الدار. واخا يلا نوضي حط ليا ناكل. شنو درتي للغدا؟ وفران ما درت والو. جاد كيفاش ما تغديتيش؟ لا. جات بطل حجمالو. وعلاش بالسلامة؟ يا كلشي عندك في الدار، علاش بقيتي بالجوع؟ واش باغا طيحي في الفراش ولا شنو؟ غفران راه ما تعجبنيش ناكل بوحدي. جاد ما ولفتش. جاد بالغوات، واش انا فين ما كنهضر معاك كتقول لي ما ولفتش؟ راه خاصك لالا تولفي، دابا راه عندك دارك وراجلك، ولات عندك مسؤوليه. غفران صافي، علاش تغوت عليا دابا؟ ماشي بهاد السرعه غنولف، خاصني الوقت. حشومه عليك من الصباح وانا تنسايلك وانت دابا كتغوت. جاد جا عندي كيجري شت. دابا علاش كتبكي؟ والله ما قصدت، ولكن وباش كل نهار غتبقاي تساينيني تنجي عاد تاكلي؟ واش باغا تمرضي؟ غفران ما نعاود صافي. ناري على بكايا، واحد جوج كتبدا يدموعك واجدين. غفران حيت عمر شي واحد غوت عليا من غيرك انت. يلا هو صافي حبيبه، راه كنغوت عليك وما نخلي لي يغوت عليك. نذبحو وندفنو حي. غفران ضرباتو لصدرو. ومولاش جاد صافي باه. غفران بدات كضحك. جاد يخلي لي الضحيكه، يلا نوضي نطيبو ما ناكلو. نضنا دخلنا للكوزينه نطيبو، هو يروان وانا نجمع موراه، حتى ولا داك الطيب غدا وعشا. كلينا وتخشينا في الفراش كنتفرجوا. غفران حبيبي بغيت نطلبك واحد الطليبه. جاد كنسمعك حبيبتي، شنو بغيتي؟ غفران دابا انت بالنهار كتمشي للخدمه وانا كنبقى النهار كامل في الدار. جاد قاطعني، ما تقولي ليش. غفران الخدمه هضرنا في هذا الموضوع. غفران لا زعما بغيتك تبقى تديني لدارنا في الصباح، تتكون جاين ودوز عليا. بليز عافاك والله حتى كنقرض. عافاك. جاد صافي يلا واخا بشرط. غفران شنو هو؟ ما تخرجيش من الدار. غفران يكون هاني، ما غاديش نعتب العتبه ديال الباب. جات يلا واخا لا اتفقنا. غفران عنقتو. الله يخليك ليا، ملي كتبغي يلا نوضي نعسو. دازت ايام. جات كيديني مره لدارنا، مره عند ماما زهيره، وفي العشيه كيجي يديني، وما كيبغيش نباتو برا الدار. قال لك بغا نبقاو وحدنا. اليوم عرض علينا ماما زهيره العشاء، وغدا ما كايناش الخدمه، غنحاول معاه باش نباتو تما توحشت نجمع مع اختي. غفران الو اسيا اختي فينكم؟ واش مازال ما جايينش؟ غفران شي شويه ونخرج من الدار. اسيا واخا ما تعطلوش راني توحشتك. غفران تا انا توحشتك. جات دخل البيت. شكون توحشتي؟ مع من كتهضري؟ مع اسيا ناري على مغيار، قل لي يطلق راسو. يلا باي. غفران بسلامه حبيبه ديالي. جاد كتضحكي. غفران علقاتو عندك شي مانع؟ جاد حبيبه بلا ما نمشيو، خلينا هنا حسن، انا كنبغي نبقى غير انا وياك. غفران الحشومه ماما زهيره كتسايدنا، انا نهضر معاها. غفران لا حتى انا بغيت نمشي نشوفها ونشوف اختي ووسام. جاد عقد غباشتو. شوفي داك الضحك الزايد انت وسام ما عندي ما ندير به. غفران اويلي راه خوك. جاد يكون اللي بغى يكون، انا باباك تيعنقك وكتجيني الغيره. غفران لا والله لا حسن زاد سطيتي. جاد بسببك شوفي حالتي كيف ولات. غفران زيدي ديالها تعطلنا. جاد اوف ما كتعاتقيش. خرجنا ومشينا للفيلا، دخلنا وهي طر عليا اسيا بتعنيقه، شحال توحشتها. زادت زيانات وغلاضت وساها الزواج، ما عرفت واش انا بحالها ولا لا. جات ماما زهيره سلمت عليها وتم جاي وسام حال يديه باش يعنقني. مصرفق هاد الولد. تعرض ليه جاد وعنقو، بدا كيضرب ليه على ظهرو. جاد صافا. وسام مالك صاحبي على هاد الخبيط؟ جاد باش تعلم تجمع يديك عندك. وسام واش ما عنقكش اختي؟ جاد سير عنق مراتك وبعد ليا من مرتي. اسيا غفران يلا ندخلو، خلي هاد الجوج هنا. دخلنا جلسنا وبقينا مجمعين، حطوا الخدامات العشاء ومشينا تعشينا مع الضحك. انا كنحاول نتمالك نفسي وما نضحكش بزاف مع وسام، ولكن شكون خلاك؟ جاد جالس وكيتحلف. اسيا ايوا غتباتوا معانا اليوم ياك اختي؟ غفران وجاد لا نمشيو. ماما زهيره لا ولدي غتباتوا اليوم معانا، توحشناكم، شحال هادي ما جلسنا. وسام خليكم معانا. جات لا انا بغيت نمشي لداري.
مرة زاهرة ايوا صافي سير، ولكن غفران غتبقى. جات شنو؟ لا مراتي ما تباتش بعيد عليا. هما تيهضروا وانا تنشوف فيهم بقاو مني منك حتى قنعوا، خاصة ماما زاهرة اصرت عليه بقى فيا مسكين. بقينا مجمعين تا لقينا وقت، وماما زاهرة مشات تنعس وبقينا حنا جالسين. جات غفران نوض يلا نعسو. غفران لا حبيبي باقي الحال، وسير سير نعس ساعة حتى نجي. جاد هزني، واش انا غنبقى غير نهضر؟ وسام هادشي كله فيك. جاد خنزرت فيه، نوض ترقد نتا ومرتك بقى حاضيني. طلعنا للبيت، دخلنا هو يحطني، مشيت كنبدل حوايجي هو تيشوف فيا. غفران مالك كتشوف؟ جات شفتك جبتي بيجامتك كنتي معول عليها. غفران والله حتى توحشتهم وتوحشت نجمع معاهم. جاد هي ما كتبغيش تبقاي معايا بوحدنا. غفران مشيت جلست فوق رجليه وكنقول لي انا عمري قلت هكا، انا تنموت عليك وقبيله كون اصريتي تمشي ونبقى انا كنمشي معاك. انا تنهضر هو مغيب حالته، وانا كنهضر هو يا غير كيفكر. تخشينا في بلاصتنا ونعسنا حتى الصباح. هبطنا لتحت كان كلشي فايق، فطرنا وخرجنا جلسنا في الجردة، كان الحال سخون شويه. جلسنا انا وجاد ووسام واسيا تنهضروا وكنضحكوا شويه. بانت لي فواحد التيو ديال الماء كان تما، ما تهزيتو بقيت كنرشهم هما هربانين. وجات تيتحلف واسيا كتسب ووسام عاجبو الحال. شويه جات جاي تبعني حيد لي التيو، انا كنجري وهو موراي حتى دخلت في شي واحد وطحت في الارض. هزيت راسي تخلعت، غير الشوفه في دوك العينين خوفاتني، وليت كنقفقف في بلاصتي. ما عرفتش الخوف اللي تملكني ديك اللحظه شنو السبب ديالو. بقيت هكا في الارض حتى جاد ووقفني. جاد واش تقصحتي؟ غفران لا لا انا مزيانه. جاد شاف داك الشخص، شنو كدير انت هنا؟ اش جابك؟ الشخص كيشوف فيا، قدك ما بقاوش كيلعبوا بالحق، هادو هما البراهش. جاد احترم راسك وعرف مع من كتهضر، هذه مراتي ما نسمحش لك تهضر معها هكا. الشخص مراتك بقيتي كدور حتى طحتي. طلع فيا وهبط وتيشير بصباعه. فهادي فين لقيتيها؟ في الزنقه؟ وسام جا تيجري، بابا اش كدير هنا؟ علاش جيتي؟ تصدمت ملي قال ليه بابا، ناري عليها جات طلع قاسي بحال هكا. بصح جات شخصيته الاولى مطابقه تماما لشخصيه الاب ديالو الحاج مصطفى. كيفاش لا جيت تيتو بلي انا باكم ونجي وقت ما بغيت؟ جاد لا لا والله الا ضحكتيني. باهم شكون هادو ومن امتى عاد فكرتي عندك الاولاد؟ اسيا وسام شكون هذا؟ مصطفى طلع فيها وهبط، تي هي اختها ياك تلويتو عليهم بالحق؟ ما تستغربش هادو هما فعايل بلاد الزنقه. زهيره مصطفى اوه اهلا. لا زهيره عاش من شافك. زهيره اش كدير هنا؟ اش جابك لعندنا؟ اش من حق جايت كتهين في ولادي؟ مصطفى بصح تا هادو رديتيهم بناسك، عندك الحق راكم سلعه وحده. جات شنق عليه، جمع راسك زيد كلمه وحده ما نضمنش ليك اش كندير اش غادي ندير. كيهمنيش تكون انت، حيت انا كنعتبرك متي هذا شحال لا شبعنا حتى حاجه ما كتخصك هنايا. مصطفى دفعو قليل الترابي، لا اسيدي كاين حاجه كتخصني. انت هزيتي راسك وجيتي هنا بلا ما تعلم، وخليتيني غارق في وعودي مع الناس، وانت عارف مزيان علاش تنهضر. جات جرني من يدي. غفران يلا. مصطفى ما عندك فين تهرب؟ اسماء جات معايا. جات وقف ودار عنده شنو؟ مصطفى كيف سمعتي؟ غفران جاد شكون اسماء؟ مصطفى جاوبها ولدي. جاد ما تصورش شحال كنكرهك. مصطفى لا ماشي هذا هو الجواب، انا نجاوبك. اسماء هي قطعنا صوت شخص اخر، البنت مراته. كل شيء تلفت عندها، اولهم انا اللي حسيت بالدنيا كتدور بيا. اسماء انا مراته. غفران بصدمه شنو كيفاش؟ ما فهمتش. جاد غفران بلاتي نفهمك. غفران جاد اش كنسمع اش تيقولوا هادو؟ جاد شت حبيبه ما تبكيش انا نشرح لك. غفران كنرجع باللور، جاوبني واش هضرتهم صحيحه ولا لا؟ جاد بقى ساكت. غفران جاد جاوبني. جاد ولكن تصدمت من هدرته. كيفاش دابا هو مزوج وانا هي المره الثانيه؟
كان كيتفلى عليا وكان تيكذب عليا، تيشوف في عينيا وتيقول لي انت اول حب في حياتي. حسيت بموس تغرس في قلبي تيقطع فيه، والنهار شعلات فيا ما كاينه حتى شي قوه ممكن تطفيها. خليته تيهضر ومشيت كنجري وهو تيعيط وتابعني. وهو اسيا اختي اللي شافت حالتي وبدات كتشهق معايا، هي الوحيده اللي غتكون حسات بالعافيه اللي فيا لانها اكثر وحده كتعرفني. خرجت من باب الفيلا، بقيت غاده وكنتلفت ياك ما يبان لي طاكسي والو، انا تنجري وهما تابعيني. ما عرفتش انا ديك الساعه من جبتيها، يمكن الحرقه اللي في قلبي هي اللي تتحركني. بان ليا طاكسي جاي، وقفت قدامه حتى كان غيدخل فيا. ركبت وعطيته العنوان وهو ما فهم والو. بان ليا جاد واسيا واقفين بجوج وتيشوفوا فيا. وصلت للدار وبديت كندق بالجهد. خرجت ماما وبابا حلوا الباب تخلعوا ملي شافوا حالتي. انا طرت على ماما عنقتها تنبكي وتنغوت وبابا مخلوع. بابا اش واقع؟ مالكي هكا دوي في راجلك، واش ضربك؟ هضري. انا مبقيتش كنسمع هضرته، بقيت غير تنبكي حتى طحت. عند جهد اكبر غلط درته انني نسيت الماضي، ولكن ديك الساعه ما كان تيهمني والو. كون بقيت جهد القديم وخاتمه الاسماء في حياتي ما غيتغير والو، ولكن اليوم بظهورها في حياتي دمرتني ودمرت ساعاتي اللي ما كتجاوز 8 شهور عشت فيها اجمل ايامي. اسماء هي بنت الشريك ديال داك السيد اللي تيقول الوالد ديالي. كان زوجنا ببعضياتنا بدون علمي باش ما يخسرش مجموعه من الصفقات والمناقصات اللي كان كيساعدوا اب اسماء باش يحصل عليها. انا فاش عرفتو زوجني ما اهتميتش، حيت كانوا عندي داكشي زايد ناقص. وزواجنا بالنسبه ليا ما كانش معترف به، مع انها عاشت معايا مده في نفس الدار، ولكن عمرها كانت معايا في نفس الفراش. اليوم هو الاول مره غندم على هذا الخطا ونحاسب راسي علاش ما رفضتش وعلاش جيت لهنا بلا ما نحل المشكل. ولكن ما كنتش كنظن انني غيجي شي نهار ودخل شي بنت لحياتي. البنت اللي شفتها اليوم محطمه بسبابي خرجات من الدار بلا ما تخليني نوضح ليها. تبعتها وانا كنجري، ولكن هي كانت اسرع مني. حتى اسيا كانت تابعانا، ولكن هي مشات ركبت في طاكسي ومشات. حسيت براسي خسرتها صافي، وحتى كلام اختها زاد ما بيا. اسيا حرام عليك، جاد حرام عليك، شنو دارت لك اختي باش تكذب عليها؟ جاد اسيا انتي ما عارفه والو، ماشي لخاطري تزوجت. اسيا هادشي ما كيهمش، ما كنتيش تخبي حاجه خطيره بحال هادي. انت ضيعتي حياتك وضيعتي اختي دابا الا مشات للدار وعرفوا اش واقع مستحيل بابا يخليها. كون على يقين انه غيطلقها منك. جات شنو؟ لا لا ما يمكنش، انا تنبغيها اسيا، ثقي بيا. اجي نفهمك، على الاقل غادي تساعديني. اسيا واخا غنسمعك. جلست مع اسيا عاودت ليها كل شيء، وانني ما معترفش بهذا الزواج. الحمد لله ثقت بيا ووعداتني غتعاوني باش دارهم ما يعرفوا والو على هذا الموضوع. تفارقت معاها، هي مشات للدار وانا رجعت للفيلا. دخلت لقيت الحاج جالس وداير رجال على رجل، واسماء جالسه حداه، والوالده كتبكي ووسام تيهدنها. زهيره ولدي فين مراتك؟ فين مشات؟ فين هي؟ جاد مشات لدارهم غير تهدني. وسام واسيا تا هي. مصطفى بارك من الدراما، بنات زنقه قدروا يلعبوا بعقلكم. جاد تمنيت غادي نشنق عليه. دابا انت علاش ناوي؟ اش باغي؟ وسام شادني. جاد خويا حاول نفكو المشكل بالعقل. جاد بالغوات، اش من عقل خلى ليا جاي بلا حياه بلا حشمه، دمر ليا حياتي وخرج عليا. اش من عقل علاش كتهضر؟ فارقني على مراتي، هذا هو العقل دوي؟ اسماء جاد بركه، يمكن نسيتي بلي انا هي مراتك. انا مسامحاك حيت خليتيني وجيتي. جاد انتي غتسكتي وغتسدي فمك. عمري اعتبرتك مراتي؟ عمري ما غنعتبرك. وحده اللي عندي تنبغيها هي مراتي سميتها غفران، فهمتي ولا لا؟ اسماء شافت في مصطفى. بابا انا ما نقدرش نتحمل هاد الاهانه، انا كنظن باللي دادي هو اللي غيعرف يحل هاد الموضوع. وخرجات. مصطفى بلاتي اسماء وقفي. اسماء اوف على بنت. ظاهره بضحكه استهزاء. على اخر ايامك وليتي تبيع ولادك على قبل مصالحك، ما كيهمك شكره ولادك. شوف حالتهم كيفاش دمرتيهم، اش من ذنب درنا؟ مصطفى سمعي لالا، انا تتهمني الامبراطوريه ديالي. جلست سنين وانا جالس كنبنيها ونكبرها.
ماشي يجي ولدك يضرب ليا كلشي في الزيرو. شاف فيا جوج كلمات عندي، يا اما ترجع مع مراتك لفرنسا يا اما غتدخل الحبس. زهيرة الحبس؟ مصطفى الحبس. الاب ديال اسماء مستعد يرفع عليك دعوة ويدخلك للحبس لحقاش خليتي بالشروط ديال العقد اللي كيخص الشركة. انا كنت كنحاول نراضيه باش نحل المشكل، ولكن جاد كتراضيه باش بالفم. كون كنتي بصح باغي تعاوني كون عطيتيه فلوسو، حيت انت مول الفكرة، واصلا انت مورا هاد التخلويط كامل. مصطفى انا ما نضيعش فلوسي على واحد بحالك، كتسمع؟ المهم انا نبهتك ونتمنى تاخد القرار الصحيح. حليت عيني لقيت راسي في البيت واشياء شاده ليا في يدي، وماما وبابا واقفين والخوف في وجوههم. بابا بنتي كيف بقيتي شويه؟ غفران الحمد لله بابا. ماما فين راجلك يا بنتي؟ اسيا ماما ماشي دابا خليوها ترتاح. خرجوا خرجوا هما. ومشات اسيا بالسربه سدات الباب ورجعت عندي. اسيا اختي الحبيبه دابا مزيانه؟ غفران اختي مزيانه. اسيا غفران راه جاد. غفران قاطعتها. عافاك مبغيتش نهضر في هذا الموضوع سدي عليا. اسيا ولكن خاصك تعرفي. غفران اسيا صافي سكتي. اسيا لا ما غاديش نسكت، ما غنخليكش تضيعي حياتك، راه جاد عاود ليا كلشي ودابا غتسمعيني. غفران وقفت باش تخرج. شتي هاد البيت هاني خليته ليك. اسيا شداتني لا ما غتخرجيش حتى تسمعيني. غفران درت عندها ودفعتها. بعدي مني ما بغيتش نسمع. غير دفعتها وهي طيح الارض ما بقاش كتحرك، خلعاتني وصدماتني ما فهمت والو. غفران تنحرك. اسيا اختي نوضي عافاك نوضي والله ما قصدت تسمحي ليا. ويلي ما تتحركش. ماما ماما هاجيو. جات ماما وبابا تيجريو. ماما الله يا ربي اش بقى هاد النهار الله على بناتي. غفران ما كتحركش يا بابا. بابا بعدو عليها انا نعيط لمنير والجيران طبيب. مشى بابا جاب معاه منير وفحصها ودق ليها شبرة وهي باقا ناعسة. ماما ولدي اش عندها مالها؟ منير ما تخافيش الحاجة راه غير اسيا بغات تكبرك وتردك جدة، مبروك عليكم. على قد ما كنت مضيومة فرحت بهذا الخبر، كون جرات ليها شي حاجة ما كنتش غادي نسامح راسي. مشى منير وبابا وماما، مشات توجد ليها ما تاكل. جلست حداها بقيت كنعنقها وكنبكي وكنطلب منها تسامحني حتى فاقت. اسيا اوف صاحبتي ما تخلي حد ينعس. غفران خلعتيني عليك. اسيا شت صافي انا بخير. غفران حتى حبيب خالته بخير. اسيا شنو؟ غفران راك حامله. اسيا بفرحه شنو؟ حلفي. غفران والله. اسيا غنولي ام وداك الهبل غيولي اب. اعطيني يا اختي التليفوني نقولها ليه. غفران بديتو ليها هاكي. اسيا دوزات المكالمه. الو وسام حبيبه ديالي توحشتك فينك ما رجعتيش. اسيا انا في دار لا كنت عيانه شويه. وسام شنو كيفاش عيانه بالكي؟ اسيا قلع. وسام اسيا واش وقت تقلع دابا طلقي خلاص. اسيا بابا ما تغوش على ماماتي. وسام واش تفليتي واش تفليبيتي راه ما مسالينش لهاد الطبز ديالك. اسيا واه شحال ثقيل في الفهمه راني حامله. بنادم. وسام بالغوات شنو؟ لا حلفي اسيا والله. وسام حبيبه انا جاي دابا زينيني ما غنتعطلش عليك تنبغيك. اسيا تا انا بيبي. غفران تلاقيتو بجوجكم العبال. اسيا دابا تجربيه. غفران بقات ساكته. اسيا شدات في يدي. حبيبه انتي خاصك تسمعي الجهد. غفران لا انا اسيا. قاطعتني عافاك اختي ما تضيعيش راسك، واحد النهار غتندمي حيت ما عطيتيش فرصه وتقدري ما تلقايش. ما شفتي شحال وفاش خرجتي كان تابعك هو تيبكي؟ شرح لي شنو وقع. غفران حتى حاجه ما كتبرر كذوبو. كذب عليا علاش ما قالهاش؟ اسيا حيت اصلا ما معترفش بداك الزواج، عمرو ظن انه غيبغي شي بنت وانتي اكثر وحده عارفه هاد الشيء. غفران ساكته. اسيا اعطيه فرصه اختي عفاك. ما جيت فين جاوبها تسمعنا الكلاكسون في الزنقه. طليت لقيتو وسام داير عرس غير بوحدو. وهبطت ماما. ظهيره جيت ندخل وانا نشوف جاد واقف موراهم ونزل باين فيه الحزن في وجهه. يمكن تسرعت كان خاصني نفهم غلط
بلي خبى عليا زواج، ولكن حبه انا مصدقاه، لانني دائما كنحس بيه وكنشوف الحب والعشق اللي كيكنهم ليا في عينيه. نزلنا انا واسي وحنا تنضحكوا على وسام وهبالو. شفتنا ماما زهيرة جات عندنا عنقاتنا بجوج وبقينا كنتباكاو، حتى جا وسام هز اسيا قدامنا وسيف يبوس فيها كل شي مرق، ودخلوا للصالون. جيت ندخل وهي تجي عيني في عين جاد اللي كان حاضيني. شفت في جاد اللي كان مازال واقف حدا الباب متردد انه يدخل. اسيا جاد دخل، علاش واقف؟ جاد واخا. دخلنا وجلسنا، كان كل شي ساكت من غير وسام اللي فرحان وما قدرش يخبي فرحته. بقينا هكاك حتى نطق بابا. ايوا ولدي جاد، مزيان اللي جيتي، كنت غنجي نيس عندك. جاد برتباك. بابا شرح لي شنو وقع، حتى جات بنتي في الصباح بديك الحاله، شنو وقع؟ جاد انا انا بابا انت شنو هضر؟ ماما زهيرة الحاج غير سوء تفاهم وقع صافي، تعرف الزواج لابد من المشاكل فيه، هما دابا كبار وواعيين، اكيد غادي يلقاو الحل. بابا حشم منها وما بغاش يكبر الموضوع. نتمنى الحاجة. جهاد غفران، ممكن نهضروا؟ غفران واخا، يلا البيسي. طلعنا البيت وانا سابقه هو مورايا، غير دخلنا البيت هو يسد الباب بسرعه وجرني عنده وعنقني، ولكن انا ما بدلتوش العناق، شي اللي خلاه يزير عليا بحال يقول لي ما تخلينيش. ما بغاش يطلقني حتى حس بدموعي اللي كينزلوا في صمت. بعدني عليه وتقابل وجهه مع وجهي وحاله ما كانش حسن مني، عيني كانوا حمرين بالدموع. قرب لي وحط جبهته على جبهتي. ما تبكيش عافاك. غفران علاش كذبتي عليا؟ جاد لا لا، انا ما كذبتش عليك، عمري كذبت او فكرت نديرها، كل كلمه قلتها وكل الفعل درته وانا معاك كان صادق ونابع من هنا. حط يدي على قلبه، حسيتي به، سمعتيه، حتى كيشوفك عاد كيضرب بحال هكا، حيت انت اللي كتحييني وانت اللي غتقتليني الا تخليتي عليا. غفران ما نقدرش جاد، نتيا خبيتي عليا انك مزوج، انا هي رقم زوج في حياتك، حس بيا كون كنتي في بلاصتي شنو غادي دير؟ جاد غفران شوفي فيا، شوفي في عيني، واش ما بانش لك الحزن والدمار اللي وليت فيه؟ انا عمري كنت هكا، عمري بكيت ولا حزنت، حتى فاش كنت صغير وكنت كنتضرب ما كنتش كنزل دمعه وحده ما كنزلهاش. علاش غندير هذا باين ما كنتش كنبغيك وكنموت عليك؟ انا داك الزواج عمري اعترفت به لانه تم بلا العلم ديالي. داك السيد مصطفى هو اللي دمر لي حياتي، هو اللي زوجني بلا ما يعرف رايي، كان زواجنا غير على الوراق، حتى اسماء ما كانتش باغا. غفران ولكن دابا هي باغاك، اكيد ولات كتبغيك والا ما كانش غتجي سال عندك. جاد ما كيهمنيش، غفران اللي كيهمني هو انتي اللي ساكنه قلبي وروحي، عمري نتخلى. عافاك، ثقي بيا، انا دابا في امس الحاجه ليك وتكوني جنبي في اصعب الاوقات. ياك هادشي علاش تعاهدنا اول يوم. غفران ساكته. جاد حبيبه هضري، راك تتقتليني هكا، الا كنتي غتبعدي نموت حسن ليا وبلا ما نحارب، اما لا بقيتي معايا انا مستعد ندير المستحيل على قبلك. عافاك عطيني فرصه. مسح دموعه غفران حتى هي كتبكي. تفو علاش بغيتك علاش؟ وعنقاتو. انا متيقاك عافاك، رجع ليا وما تعاودش تخبي عليا عافاك. جاد كيبكي وكيضحك. حبيبتي عمري نخبي عليك، مازال كنواعدك. جلسنا في الارض، هو حط راسي على صدرو تيمسح لي على شعري. دابا شنو غدير مين غترجع الفلوس؟ جاد ما عرفتش، ولكن لابد نلقى الحل، حتى الحبس ما كيهمنيش، وجودك جنبي كافي انه يصبرني. غفران شت، انا الحبس لا، القاو حل. شحال المبلغ جاد؟ 100 مليون. غفران بالغوات شنو؟ اويلي على 100 مليون، انت فين كان عقلك كيفاش وقعتي على العقد؟ جاد انا ما وقعت والو، راك عارفه شكون دار هادشي. غفران ناري على اب ما عمري شفت بحالو. علاش جاد كيعاملكم هكا؟ جاد حيت كتهمو غير الفلوس والشركات، يقدر يقتلني وما يعطيش فلس واحد على قبلي. غفران تتعذبتي بزاف جاد، ما كيهمنيش حيت عذابي كله نسيتو من نهار بغيتك وليتي ديالي. بقى تيقرب ليا. ما هي الا ثواني هبت علينا العاصفه ديال اسيا، هاد المره هي وراجلها ما يخليو حد في خاطرو. اسيا تصالحتو؟ جاد لا جيتو ما كتخليو حد على خاطرو،
وسام: انا راني فرحان غنولي اب، العقبه ليكم. انا وجاد: امين. جاد همس في ودني: الامنيه الوحيده اللي باقي كنساينها. غفران: ان شاء الله حبيبي. بقينا تنضحكو شويه، نزلنا لتحت وصوت الضحك ديالنا مجهد. انا قابطه في جاد ووسام قابط في اسيا. دخلنا للصالون. ماما زهيرة شافونا وبداو كيضحكوا وفرحوا، وبابا باقي عاقد غباشتو. شافوا جاد وناض عنده باس ليه راسو ويديه. جاد: اسمح لينا عمي على هادشي اللي طرا. بابا: نتمنى ولدي هادشي ما يتكررش. الحالة اللي شفت فيها بنتي الصباح قتلاتني ووجعاتني. وشاف فيا: وانتي اخر مرة تناقشي مع راجلك وتخرجي من دارك غضبانة. غضبي في بيتك تيتحل المشكل بيناتكم، ما يسيق حد الخبر. غفران: حنيت راسي: واخا بابا. ماما: مرحبا بكم، مزيان اللي جيتو اليوم نتغداو مجموعين. ماما زهيرة: الله يبارك فيك، انتي مولات الخير. بقينا في دارنا نهار كامل حتى ظلام الحال وكل واحد شد طريقه. مشيت انا وجاد للدار، غير وصلنا هزني ودخلني البيت. الليل كامل هو تيقول لي انتي ديالي، وكنت غنموت كل ما رجعتيش ليا. حمدت الله انني قررت نعطيه فرصة، ما نضيعش حبنا على ود انسان طماع ما كتهمو سعادة ولدو. دمه بارد بزاف لدرجة انه ما كيتأثرش فاش كيعترفوا ليه ولادو بالكره ديالهم ليه، وتيهضر غير على الفلوس وانه مستعد يضحي بهم وما يخسرش الامبراطورية الوهمية ديالو. نعسنا وحنا في حضن بعضياتنا. شحال من مرة في الليل حسيت بجاد كينوض كيتأكد بلي انا حداه، ماشي مرة ماشي جوج. كيشعل الضو يبقى يشوف فيا حتى كيديه ينعس. انا اكتفيت انني نعنقو ونتاكد لي انني فعلا حداه وبجنبو، عمري نخليه. اول مره واخر مره حسيت روحي غادي تساق، ما عرفت شنو كان غيوقع، شنو كان غيكون واقع ليا دابا وانا ماشي في حضنه. فقت الصباح على صوت التليفون. جاد تيصوني. غفران: تحركوا. جاد حبيبي نوض، التليفون ديالك تيصوني. جاد: نسي خليه. غفران: لا نوض، تقدر تكون شي حاجه. جاد هز التليفون: الو. وي انا. ناض وجلس. واخا فين نتلاقاك؟ واخا هاني جاي. ناض كيلبس حوايجو بالزربه وتيجمع شي ورق. غفران: شكون عيط ليك؟ جاد: هذا الاب ديال اسماء. جلس حدايا وشدني من وجهي. حبيبه شوفي، انا غنحاول نحل الموضوع ولكن الا ما رجعتش. غفران قطعته: كيفاش ما ترجعش؟ جاد شنو غيوقع؟ حبيبه تهدني حيت نقدر الا ما اتفقتش معاه يدخلني للحبس، هو عنده نفوذ كتار في البلاد وهو نسخة طبق الاصل من مصطفى، حتى هو وبنته ما كتهموش. غفران: امشي معاك عفاك. جات لا انتي غنديك دابا الفيلا بقاي معاهم تما حتى نشوفوا هادشي فين غادي يخرج. طرت عليه عنقت وانا تنجدب ماشي تنبكي، بحال اخر مره غادي نشوفه وهو تيهدرني تيحاول يبان قوي قدامي. في الاخر مسحت دموعي وحاولت نسمع نفسي باش ما يزيدش عليه. لبست حوايجي ومشينا للفيلا، وصلني قدام الباب عنقني وباسني في راسي ومشى. انا بقيت حاضيه حتى غبر. دخلت للفيلا لقيت ماما زهيره فايقه وجالسه في الجرده. شفتها مشيت عندها كنجري، غير هي شافتني عرفت شنو كاين. حطيت راسي على صدرها وتنبكي، ما تكلمناش غير بكينا اللي كيتسمع. بقينا هاك حتى جاو اسيا ووسام اللي حاولوا يواسيوني. وسام ما مشاش لخدمته، بقى معانا حتى نعرفوا شي خبر على جاد. دازو 6 ديال السوايع بحال 6 سنين. بدا التليفون ديال وسام تيصوني ومشى هدر بعيد علينا ورجع. وجهه ما تيبشرش بالخير وشويه بدا كيبكي. عند جاد من بعد ما تلقيت الاتصال ديال عثمان اب اسماء، نط باش نمشي لعندو ونحاول نتفاهم معاه. نط وانا كنحاول نهدن غفران وما نخليهاش تحس بالانهيار ديالي، لانني فعلا عمري كنت كنتظر هاد النهار يجي ونبعد عليها ولا نعيش في هاد المشكل. ديتها للفيلا حطيتها حدا الباب، ما بغيتش ندخل عند الوالده حتى هي مريضه، الا شافتني غيتزاد عليها الحال. ودعت غفران بحال عمري مازال نشوفها، وشديت دموعي اللي نزلوا بمجرد ما تحركت وانا كنشوفها من المرايه واقفه حاضياني وتتبكي. قلبي تيتقطع عليها، ولكن ضروري ما خاصني نحارب مصطفى وعثمان واسماء، حيت هادو هما السبب في تدمير حياتي. نهار عقلت على راسي بلي كنت في فرنسا
وانا تنخدم لمصلحتهم حتى خديت منهم القسوة، وكون مع غفران كون غنكون مصطفى الثاني. وصلت للشركة، تعرضت لي سكرتير وقالت لي بلي عثمان كيسايني. دخلت عنده. عثمان جاد جاد واخيرا شفناك الهراب. جاد جيت باش نتفاهم معك. عثمان جلس. عثمان كنسمع. جاد بصراحة انت عارف مزيان انني عمري كانت عندي يد في الصفقات اللي كتعقد انت ومصطفى. وعثمان قاطعني. مصطفى صافي تبريتي منه. جاد ما كيشرفنيش يكون الاب ديالي. عثمان جاد انا مستعد نرجع المبلغ، ولكن كنتمنى تعطيني وقت باش نجمعو. انا الشركة ديالي يلاه اسسها جديدة، مازال ما عنديش هذا المبلغ. عثمان ولكن الفيلا والدار والطوموبيل ما كيعطيوش هذا المبلغ. جاد الفيلا والطوموبيل هما اول حاجه درت ملي ربحت اول صفقه، كان ضروري نعوض الام ديالي وخويا. عثمان اسمعني، انا ما كيهمنيش هادشي، اللي كيهمني فلوسي يكونوا حاضرين دابا، ولا راك عارف فين غتمشي. ولكن عندي حل. جاد اللي هو عثمان طلق مراتك الثانيه وترجع مع اسماء لفرنسا. انا ما كنتش غنعرض عليك هاد الطلب، ولكن هي تعلقات بيك ولات كتبغيك. جاد وقفت. طلب مني اي حاجه الا انني نطلق غفران. بنتك انا ما تنبغيهاش وانت عارف هادشي. عثمان ضرب يدو مع البيرو ووقف. انت شنتي وحسيتي براسك، وهادشي حيت عطيتك وقت وحاولت نعاملك كرجل اعمال ناضج، ولكن انت لا علاقه مع البيزنس. هز التالي، انا غنصيفطك فين تربى. ما هي الا دقائق جاو البوليس، كنت كنساينهم اصلا حيت ما عندي حتى حل اخر. جاو داروا لي البينوت في يدي وعطاهم عثمان الوثائق اللي كتبت إخلالي بشروط العقد، وداوني معاهم الكوميسارية. وصلت، وأول حاجة درت اتصلت بالمحامي ديال الشركة. جا عندي وعاودت ليه كل شيء، ووصيته باش يعلم وسام بأنني في الحبس. وقفت ومشيت بخطوات متثقلة عند وسام، مع أنني عارفة الجواب، ولكن خاصني نتسول ونسمع منه. غفران. وسام شنو وقع؟ وصلتك شي خبر على جاد ياك؟ وسام. غفران جاد راه غفران شدوه ياك؟ كنت عارفه ما غيتفاهمش معاه، الله ياخد فيهم الحق. بقيت كنبكي وكنضرب في وجهي وفي خاضي وهما تيجروني ووالو، ما كنتش واعيه اشنو كندير. حتى كنت غنعاود نفس الخطا مع سيا اللي عنقاتني وزيرات عليا وهي كتبكي معايا. وسام. انا غنمشي عند المحامي. غفران. وقفت. امشي معاك وصاك عفاك ما ترفدش. وسام. عارف راسك قاصح، يلا زيدي. مشينا للشركة، وصلنا لقينا المحامي كاين تما. هضرنا معاه وقال لنا بلي الحل الوحيد هو نحاولوا نجمعوا المبلغ، لان الطرف الاخر ما مساعدش لحتى شي محاولة باش يتفاهم معنا. مشينا قلبنا في المبلغ ديال الشركة والسيولة، لقينا يلا 40 مليون اللي كاينه، يعني مازال خاصنا 60 مليون باش نكملوا المبلغ. مشيت للدار جمعت كاع الذهب اللي عندي باش نبيعه. شافتني ماما زهيرة مشات حتى هي جابت دهبها، وخا رفضت، لكن هي بزات عليا وحتى اسيا جابت دهبها. داكشي باش نبيعو يلاه جاب شي حاجه. حياتنا تدمرات، حوايجنا ولينا غنبيعوهم. وسام باع طوموبيلتو وديال جاد ومازال مبلغ ناقص. ماما زهيرة. وسام. نعم ماما. شوف ولدي، غدا تمشي عند السمسار ودير اعلان باش نبيعو الفيلا. وسام. شنو؟ لا ما يمكنش، جاد ما غيبغيش. ماما زهيرة. ما كيهمش، دير هادشي اللي قلت لك، ما تزيدش معايا في الهضره. فعلا داكشي اللي دار وسام، مشى عند السمسار وداروا اعلان في باب الفيلا بانها للبيع. بقينا جالسين وتنشوفو منين غندبرو على الباقي حتى سمعنا الصونيت. مشيت حليت لقيت ماما اللي اول حاجه سولاتني عليها هو الاعلان. دخلتها للدار فهمناها كل شيء. في الاول تقلقات حيت ما قلنا ليهم والو، ولكن من بعد تفهمات. دوزنا نهار كامل في الدار حتى واحد ما سول على الاعلان. صباح الصباح ومازال نفس الحال. جاد مازال ما شفتوش حيت هو مبغانيش نمشي عنده لتم. حدي هضرت معاه في التالي، كان صوتو عيان بزاف. بقيت جالسه في الدار حتى بدا التليفون كيصوني. كان بابا اللي طلب مني نمشي عنده للدار، وداكشي اللي درت. غفران. بابا ياك لاباس؟ وشيني فاش قلتي اجي بالزربه؟ بابا. بنتي واش حنا عائلتك ولا برانيين؟
غفران: لا بابا، علاش تقول هاد الهضره؟ بابا: وعلاش حنا اخر وحدين عرفنا بالمحنه ديالك انت وراجلك؟ ابنتي لا، ما وقفناش في وقت الحزه، راه حنا ماشي عائله. غفران: عارفه بابا اللي كاين، غير مبغيتش نشطنكم معايا وصافي. بابا: ما نعاودش نسمع هاد الهضره، مد ليا صاك هاكي شدي. غفران: شنو هادشي؟ هادي واحد البركه، غنعاونكم، راني بعت الاراضي بجوج ديالي وديال ماماك. غفران: شنو؟ لا بابا، نتوما كنتو مخبينهم تتعاونوا منهم، واخا كانوا جايبين الثمن وعليهم الطلب ما فرطتيش فيهم. ماما: بنتي، ولكن دابا حنا واقفين عليهم وها هم عاونونا. تعلقتهم وبستهم وتربكي، حمدت الله اللي عندي والدين بحالهم، الحمد لله على قدنا. ولكن بابا ما عمره بخل علينا، ودابا اكثر ملي فرط في ارضه وارض ماما اللي شحال من واحد بغاهم كان تيرفض يبيعهم. هزيت الفلوس ومشيت للدار، كنت فرحانه حيت كل مره كنلقاو منفذ. ماما زهيره فاش عرفات بالموضوع ديال الاراضي حسيت بها حشمات، فهمت اننا عائله وما خاصهاش تفكر. وهكاك جا وسام وفرح حتى هو فاش عرف. بقات غير الفيلا هي اللي عندنا امل كبير انها تجيب لنا الباقي، لكن وقع العكس، اضطرينا نبيعوها باقل ثمن من الأثمنة اللي تعرضت علينا. هزينا حوايجنا ومشينا لداري، قادينا حوايجنا تما، وبقينا تنفكروا في طريقة أخرى باش نكملوا المبلغ. غفران: وسام، عندي فكرة. وسام: أري اختي، عتقينا بها. غفران: علاش ما نهضروش مع باباك؟ كلشي بقى تيشوف فيا، في الاخر تفرقعوا بالضحك. ماما زهيرة: ضحكتيني يا بنتي. وسام: وزوين عندك هادي، كون كان غيعطينا ما يخليش ولدو يدخل الحبس، الله يهديك. غفران: انا غنمشي عندو ونطلبو واخا نبوس رجليه. وسام تعصب: غفران، بركة، واش عارفه اش كتخربقي على فمك؟ عرفتي جديلة عرف غيقلب علينا الدنيا. غفران: ما غيعرفش حتى واحد ما غيقولها ليه. المهم بقيت تنحاول نقنعهم، حتى واحد ما كان راضي على الفكرة، ولكن عارفين راسي قاصح وما زادوش معايا الهضره. صباح الصباح فقت بكري، لبست حوايجي وخرجت باش نمشي للشركة ديال مصطفى اللي كاينه هنا. لقيت وسام واقف تيسايني: وسام، غنمشي معاك وما تناقشيش معايا. غفران: واخا يلا. وصلنا للشركة ودخلونا لعندو، بقينا واقفين قدامه وهو كيطلع وكيهبط فينا. مصطفى: تواضعتو وجيتو. وسام: ما تسيقش راسك، واخا انا عارف النتيجه، غير بغيت الاخت تتاكد حيت كيحسب ليها راك بنادم. مصطفى: تقليل الترابي، خرجوا عليا برا. غفران: سي مصطفى عافاك، اسمع لينا، خلينا نهضروا. مصطفى: غنسمعك بشرط يخرج هو. وسام: لا، ما نخليهاش معاك، شفت فيه باش يخرج وداكشي اللي دار. مصطفى: شنو بغيتي؟ عافاك، انا جيت نترجاك ونبوس لك رجليك، غير عاودنا حلف ولدك، ما تكونش قاسي هكا، انا مستعده ندير اللي بغيتي، غير خرجوا من الحبس. مصطفى بنظره شريره: اللي بغيت. غفران: كنوعدك نكون خدامه تحت رجليك. مصطفى ناض تيقرب ليا: انا ما بغيتكش خدامه، انا بغيتك ليا، انا مستعد نعطيك المبلغ مقابل ليله دوزيها معايا. ملي سمعت هضرتو ما بقيتش سمعت اش مازال تيقول، بقات ديك ليلى معايا كتتردد في ودني. ندمت حيت جيت، ندمت حيت درتو بنادم عنده عقل تيفكر، ولكن هو شنو؟ والو، لا علاقة مع الإنسانية، خالي من الرحمة، ما عندوش ذرة ديال الاحترام لنفسه. مصطفى: ما جاوبتيني، شنو قلتي؟ دوزي يدي على حنكي. غفران: بعدت عليه ورجعت اللور. ولدك عنده الحق، تا ماشي بنادم، انت حيوان في هيئة انسان. مصطفى هز يدي تا الفوق وضربني: كبرت لك الشانه الموسخه حتى وليتي تحلي فمك، انت راك غير عندك تيقي راسك. شدني من شعري وخرجني لحلي على برا، ما نعاودش نشوفك ما مركم مره اخرى، تفوين على سلعه. شافني وسام جا تيجري عندي، هزني من الارض وهو تيسب ويعاير. كاع الموظفين تجمعوا علينا وانا ديك الكلمه مازال تتعاود في ودني، وليت كنبكي بالجهد. وسام شاف حنكي: واش ضربك دوي؟ ضربك؟ غفران: يلا نمشيو من هنا عافاك. وسام: يلا. وسام: بلاتي انا مازال ما هضرت معاه. غفران: لا لا عافاك، يلا. شدني وسام من يدي وغادي جارني، حسيت براسي فشلت الدار كامله. هو تيسولني شنو وقع وانا تنزيد في البكا. حطنا الطاكسي قدام الدار، طلعنا، مشيت نيشان لبيتي، سديت عليا
أما زهيرة وأسيا عياو ما يدقوا، ما بغيت لا نهضر لا نسمع حتى شي كلمة من شي واحد، حيت أنا أصلا غلطت. هما نبهوني منه أنا أنه إنسان حقير ما تيسواش. ودابا تأكدت، بقيت مدة في البيت عينيا تنفخو بالبكا. صبحت ثقيل في الدار، خرجت من البيت لقيتهم جالسين تيتفرجوا في التلفازة، والتلفازة راه هي اللي كتفرج فيهم، كل واحد ساهي وتيفكر في شنو جاي وشنو تابعنا. مشيت خشيت في ماما زهيرة على النقصة، وحتى هي بقات كدوز يدها على شعري، وهي تجي آسيا تا هي تخشات فينا. وسام: هديتو ليا الوالدة ورثوني وانا حي. آسيا: سير في حالك. وسام: انتي غير بلاتي. قيل تضحكوا واخا غير بزاز. صباح فقت معطلة، خرجت للصالون ما لقيت حتى واحد، لقيت الفطور محطوط وحده وريقة من آسيا: حبيبة، انا وماما مشينا عند الطبيبة. جلست فطرت، ترجع فيا الروح غير شوية شوية. سمعت صونيت في الباب، مشيت تنجري نجر في رجلي، حليتو، تصدمت. غفران: حبيبي جيتي ياك؟ ما كنحلمش ياك؟ جاد علقني وتيبكي. سكتي حبيبتي، جيت ما تبكيش صافي كلشي سالا. علقتو وبقيت كنبكي وكنغوت، ومره كنضحك وغير معلقني وتيبكي. غفران: حبيبي كيفاش جيتي؟ كيفاش تخرجتي؟ جاد اللي عنده عائله بحال عائلتي مستحيل يبقى بوحدو ولا يتعذب. كنشكرك حبيبتي حيت عاونتوني تخرجت. غفران تعجب: شنو؟ قاطع على صوت الباب. وسام مصدوم: جاد خرجتي كيفاش؟ جاد: شنو اللي كيفاش؟ ياك دفعتو المبلغ لعثمان. غفران: تنشوف. وسام: لا مازال ما جمعنا المبلغ، شكون خرجك؟ جات: شنو؟ ما عرفتش، انا جاو عندي خرجوني حتى المحامي ما شفتوش، لقيت غير الاجراءات خالصين، حدي وقعت وجيت. بقينا جالسين وهذا الموضوع شاغل تفكيرنا، خصوصا انا وسام اللي حسيت بيه تيفكر في داكشي اللي تنفكر فيه. زعما يكون مصطفى هو اللي دفع المبلغ؟ ما يمكنش، مستحيل تيق. جات اسيا وماما زهيرة اللي شافت ولدها نفس الحالة اللي دارت اكثر مني، تتبكي وكتغوت حتى تخفات. دخلنا للبيت وبقيت معاه انا واسيا. اسيا: غفران كيفاش قضية جاد ما فهمتش. غفران: تا انا اختي والله ما فهمت. اسيا: ما يكونش باهم. غفران: انا متاكده ماشي هو اخر هضره كانت بيناتنا، كتاكد لي انه عمرو يديرها. اسيا: اختي قولي لي شنو وقع ديك النهار، جيتي حالتك للدار خلعتيني عليك. غفران: عافاك اسيا، سدي هذا الموضوع. اسيا: لا بغيت نعرف. عرفتها لصقة ما غاديش تطلقني. عاودت ليها كل شيء ملي دخلت البيرو تار ماني قدام الباب، كنت كنعاود وغافل على البركان اللي كيتصنت عليا. كان جاد واقف حدا الباب وسمع كل شيء، دفع الباب بالجهد وجا لقدامي. جاد بالغوات: علاش غفران مشيتي عنده؟ علاش؟ وصلك ليه هو راه حيوان ماشي بنادم، شفتي كيردك رخيصه شفتي؟ غفران: حبيبي عافاك. جاد قطعني: سكتي خرج لبرا اللي لقاها قدامه كيهرسها. انا واسيا يمكن مشينا حدا بعضياتنا كنشوفو فيه، كان بركان منفجر، عروقو خارجين ودموعو نازلين بحال الشلال، تيعاير ويهرس حتى دخل وسام مخلوع. اش واقع؟ جاد مالك؟ جاد ضربو الوجه: علاش ديتيها لعندو؟ وصيتك عليها ولا لا؟ دوياك وصيتك. وسام دفعوا عليه: تهدن اجاد، انا حاولت معاه ولكن هي اللي اصرت. غفران: جاد انا كنت غادا بوحدي. جاد قاطعني: انتي سكتي ما نسمحش حسك اليوم نقتلو، اليوم نحيه. تم خارج، انا نوقف لي قدام الباب. جاد: حيدي من قدامي. غفران: كنقسم ليك اجاد الا خرجتي من هذا الباب غترجع ما غتلقانيش، وعمرك مازال تشوفني وانت عارفني نديرها. بقى تيشوف فيا، هو تيتنفس بالجهد، صدرو تيطلع ويهبط في الاخر. مشى دخل البيت وسد الباب، كنسمعو غير صوت التفرشيخ حتى تقطع الحس. خليته على راحته، عاد راه داكشي اللي سمع ماشي ساهل على اي راجل، وبالخصوص في حالة جاد. اقبح الكلام والتصرفات كتصدر من اقرب شخص لينا وهو الاب. سمعت ثقيل وانا ندخل عنده، لقيته واقف وحاط جبهته على السرج. مشيت علقته من اللور بلا ما نهضر، زيرت عليه. جاد: غفران خليني عليك عافاك. غفران: لا ما نخليكش. جاد: غفران واخا انا نخوي لك الدار كاع،
مشيت جبت واحد الصاك درت فيه بيجامتي، يلا بغيت نبدل حوايجي، هو يجرني عنده فين غادا، خليك على خاطرك. جات اوف وفرا كتزيدي كتعصبيني، وفرا لا داكشي علاش بغيت نخليك باش ما تعصبش. جات جروني عنده وعنقني، تعاودي تقولي نهرس لك فمك. غفراني كيفاش كتسبني دابا؟ جاد ما ديش عليا حبيبه، راني مازال معصب ومازال ما نسيت شنو درتي. غفران انا ما درت والو، لا والو غير مشيتي عندك، سكت صافي نساي، اجي عندي لهنا. جاد لا ماشي دابا، ما تخلينيش تشدك بزاف، اجي لهنا، لا خليني عافاك. جاد بخلوع شفتي اش كديري؟ واش انا ولا انت اللي فرشختي كلشي؟ اوف دخلت ليا زاجه كبيره. جاد هزني، اجي جلسي رجلك كتسيل بالدم. مشى جاب الدواء وجلس قدامي تيداوي رجلي وانا حاضيه، كان مخلوع عليا بزاف، واخا غير جرحه صغيره لكن هو ما تيبغي حتى حاجه تقيسني كيف ما بغات تكون. بقيت كنشوف فيه، توحشتو بزاف، جريتو عندي وهو تيشوف فيا. تينا راسنا وحنا مع بعضياتنا، ما عرفت شحال بقينا في البيت. حنا سمعنا الدقال في الباب، نضنا دوشنا وجاد لبس حوايجو وخرج عند ماما زهيرة. انا بقيت كنجمع ديك الروينه اللي دار الاسد ديالي، ساليت وخرجت جلست معاهم، كان كلشي فرحان بخروج جاد، ولكن كنا مشطورين بشكون دفع الباقي ديال المبلغ. حنا واخا بعنا شحال من حاجه ما جمعناهاش، ولولا داك الشخص ما كانش جاد غيكون بيناتنا دابا. داز اسبوع، جاد ولا تيخدم بالليل وبالنهار باش يرجع شركته كيف كانت، ولكن شكون خلاك؟ مصطفى ما عرفناه شنو دار بالضبط، حتى انسحبوا جميع الشركاء ومن العملاء من العمل مع جاد في الشركة ديالو. اليوم كيف العادة فقط لقيت جاد مشى لخدمته، خرجت فطرت مع ماما زهيرة وأسية، وطاح بالي نمشي عنده للشركة. نط لبست حوايجي ومشيت للشركة، كانوا قاع الموظفين خدامين. وصلت للبيرو ديال جاد وما خلانيش ديك السكرتيره العوجه ندخل، مسكينه ما عرفاتش بلي وليت مراتو. سكرتير واش انتي ما كتحشميش؟ ياك مشيتي اش رجعك؟ ياك ما باغا ترغبي مسيو جاد باش يرجعك؟ ما تعوليش حيت هو راه تيكرهك. غفران شحال فيك ديال الهضره، دابا ما غتخلينيش ندخل؟ السكرتير لا. غفران واخا. جبت التالي وصفت ميساج لجاد، حبيبو انا برا، السكرتيره ديالك ما خلاتنيش ندخل. يلا صيفط الميساج، حل الباب هو كيفور. جاد شاف فيها، علاش ما خليتهاش تدخل؟ السكرتير بسيو جاد انا عارفك كتكرهها، داكشي علاش ما بغيتهاش تبرزطك. جاد لا لا ديها في راسك وعرفي راسك مع من كتعاملي، هذه راه مراتي. مسكينه بقات مصدومه وكترب ماش في عينيها. جاد جا عندي وجرني عنده من خصري وهو كيبوسني قدامها. صراحة عجبني الحال، شحال وانا تنجمع عليها، بقات تشوف فينا حتى جرني. عاد غادي داخلي للبيرو، جاد ديها في خدمتك ودابا عاد ما تدخلي عندي حد. دخلنا، جاد رجع كيكمل شي خدمة في شي ورق، وانا تندور في البيرو. تفكرت شحال من حاجة، نهار مسحت صباطو ونهار تهمني بالاختلاس، بقيت ساهية حتى حسيت به محاوطني من خصري. فاش كتفكري؟ غفران في الصباط جاد بابتسامة، شنو ما فهمتش. غفران نهار كفحت عليك القهوة نسيتي؟ جاد بقى ساكت. مالك؟ جاد دهنتك بزاف، انا ما كنستاهلكش، انتي تستاهلي ما اكثر. غفران حطيت صبعي على فموش، انا اللي عارفه شكون يستاهلني، داكشي داز بقى غير ذكرى. جاد للاسف. غفران جاد غنتقلك منك وصافي، شوف انا جيت عندك توحشتك. جات تيقرب ليا، توحشتيني بعدا في الدار تعصبيني عاد تجي عندي. غفران هلا قدامك، يلا دير اللي بغيتي. بقينا كنقربوا حتى دخلت ديك خيتي وحنا في وضع جد محرج، حوايجي طالعين والفاس ديال جاد في الارض، وتزنقات وبدات كتمتم في الهضره. سكرتير سمحوا لي ولكن جاد اش دخلك هنا وعلاش ما دقيتيش؟ سكرتير راني عييت كندق. شنو كاين علاش جيتي؟ السكرتير واحد السيد برا بغى يشوفك، على ما فهمت هو مدير احدى الشركات وبغى يتعامل معانا. جات شنو؟ شكون هذا؟ كاع الشركات حرضهم مصطفى عليا. غفران حبيبي ما تسرعش، لعلها خير، ربي كبير وغيساعدك، ومصطفى ربي غيحاسبه. جاد واخا 10 دقائق ودخليه. خرجات. غفران انا غنمشي دابا،
جاد قاطعني، لا غتبقاي تمشيو بجوج، سيري جلسي. مشيت جلست، بقينا 10 دقايق وصلنا للسكرتير باش دخل السيد. سمعنا الدقان هو يدخل، هزيت راسي تنشوف، تصدمت، حليت فمي حتى لودني. يمكن يمكن فهمت شنو كاين. غفران: ما يمكنش، كدير انت هنا؟ يوسف: نسيتي خوك ياك، من نهار دفنوه ما زاروه. جاد: يوسف شكدير هنا؟ يوسف: على سلامتك. جاد: الله يسلمك، شكرا. يوسف: اكيد كتسائلوا شنو جابني. حنا بقينا غير ساكتين. يوسف: انا جيت نرجع فلوسي. جاد: اين فلوس؟ غفران: بلاتي. يوسف: ما تقوليش انت اللي خرجتي جاد. جاد: شنو؟ يوسف: انا. غفران طرت عليه علقت: شكرا بزاف يوسف. يوسف: ما كاينش شكر بين الخوت. جات جرني من يدي، ما بقيتيش كتحشمي كتعنقي فيه. شاف يوسف: علاش درتي هكا؟ يوسف: حيت ما يمكنش نشوف خو صاحبي وراجل اختي في محنه وما نعاونوش، خصوصا فاش عرفت ان الاب ديالك ورا هادشي، وضد فيه جيت عندك اليوم باش نعرض عليك الشراكه بالرغم ان الاب ديالك هددني بخطيبتي. جاد: شنو؟ واش هددك؟ ولكن انت علاش ما بينتيش راسك لدابا؟ يوسف: حيت كون عرضت المساعده كنتي غادي ترفض، وعارفك حتى دابا غتبغي ترجع ليا الفلوس. جاد: هادي ما فيها شك. يوسف: والفلوس انا بغيتهم عن طريق شراكتنا بجوج. وبدلو يديه، كنتمنى ما ترفضش. جهد بادلو السلام: انا موافق وكنشكرك على كل شيء. يوسف: انا ما بغيتش الشكر. جاد: وشنو بغيتي؟ يوسف: بغيتك تعتبرني الاخ الصغير ديالك بحال وسام، تعرف انني ديما كنحترمك. جاد عنقو: اكيد، من اليوم انت خويا الصغير. غفران شافت فيهم وعينيها دموع، يا يولينا عائله كبيره. وعنقاتهم. جات: شفتك انت غير تتعنقي، جمعي يديك ولا غادي نقطعهم ليك. غفران شديتو من حناك: ايوا صافي، الحب ما تبقاش غير اخوك. جاد: ولو. يوسف: صافي، خليونا يلا، خليونا دابا، خليونا نبداو خدمتنا. دازت شهرين. جاد ويوسف قدروا انهم يكبروا الشركات ديالهم. داكشي علاش ما بقيتش كنشوف جاد بزاف، شي مرات كنعس وهو مازال ما جا، وهذا الوضع ولا كيزعجني بزاف. قليل شي مرات كنجمعو غير في الفراش وهو اللي تيفيقني. كرش اسيا كبرات وعرفنا عندها وليد. وسام كل مره وشنو كتشهى ليه، والاغلبيه الخروج، مضروبه غير على الخروج. اليوم كيف العاده جات في الخدمه وانا بوحدي في الدار. اسيا ووسام خداو دارهم بوحدهم وداو معاهم ماما زهيرة، واخا حاولت معها تبقى معانا ولكن ما بغاتش، وقالت بلي ضروري تبقى مع اسيا في هذا الوقت. بقيت نهار كامل في الدار، كل مره شنو تندير، مليت وعييت من هاد الحاله لدرجه كرهت الخدمه ديال جاد، حيت هي اللي بعداتو عليا. وصلت 12 الليل مازال ما جا. مشيت نعس كيف ما ديما، تحسيت به كيحاول يفيقني. حبيبه ديالي غفران: جاد خليني عليك. لا دوري عندي، دوري عندي، توحشتك. غفران: لا باينه نهار كامل مخليني مرميه هنا بحال الكلبه، ما سولتيش فيا. جاد حبس ودورني عنده: شاد الهضره ثانيه، شاد الهضره، شنو كتخربقي؟ مالك؟ دموعي كانوا على سبه. خليني عليك، بعد مني. لا انتي بك شي حاجه هاد النهار، راني كنت خدام، واش كنت كنتفلا؟ غفران بالغوات: بزاف على هاد الخدمه، بزاف، كل نهار جاي معطل، نهار كامل كتخليني هنا، حتى التيلي ما كتهزوش تشوف، تقول شوف ديك الحماره اللي في الدار واش حيه ولا ميته. جاد كيهضر ومزير سنانو. غفران: سكتي ورجعي تنعسي. غفران: برافو، هادشي اللي غتولي دير دابا، حيت ما خديتيش حقك ياك. قطعت بيجامتي هنا قدامك، دير اللي بغيتي، اصلا هذا هو دوري، دابا كتجي غير على قبل هادشي. جاد هز يدي حتى الفوق وضربني. سكتي، ما نسمعش حسك، ماشي غير انت اللي كتعذبي، انا على ملي كندير هادشي كامل كنديرو على ودكم نتوما، ولكن للاسف ما قدرتيش التعب ديالي. غفران شاد حنكي: صبرت اجاد، صبرت عليك شهرين وانت نفس الحاله، نهار كامل ما سولتيش فيا، وكتجي بالليل كتاخد اللي بغيتي وكتنعس. هادي راه ماشي عيشه. دابا ما بقاتش عاجبك هاد العيشه ياك غفران؟ عييت، ما بغيتش نكون ماما زهيرة الثانيه. جات: شنو كتقصدي؟
غفران انت عارف مزيان شنو قصدت. انت طلعتي لمصطفى وليتي تابع غير الفلوس ونسيتي كل شيء، والدليل هو انك ضربتيني من نهار تزوجنا ما درتيها. جا تقرب ليا باش يواسيني وانا نبعد، ناض زدح الباب وخرج، ما عرفتوش فين مشى. نعس في بلاصتي، وفين خلاني في البلاصه اللي خلاني فيها حتى الصباح. حليت عينيا لقيت راسي فوق الناموسيه، اكيد جاد هو اللي هزني ليها. نط كنحك في عيني وخرجت للصالون لقيتو ناس، تما رجل هنا ورجل لهيه مكرفس في النعسة. كان ديك الساعة 8 الصباح، يمكن مشى عليه الحال. دخلت الكوزينة تنوجد الفطور، توقف عليا عند جاد. عارف راسي ظلمت صحابي هاد التصرف، ولكن ماشي لخاطري، بغيت نوفر ليهم كل شيء، ما بغيتش نفس المشكل يوقع مرة أخرى ونضطروا نبيعوا كل شيء، زيادة على أنني بغيت نرجع الأراضي ديال الوالديها اللي عاونوني، ما بغاوش يرجعوا يشدوا الفلوس. يمكن عندها الحق، انا نسيت راسي وليت تابع الفلوس. كرهت راسي فاش شبهتني بمصطفى، ولكن حسيت بها على حق، حيت نسيتها وما بقيتش نديها فيها. ما حسيتش براسي حتى ضربتها، ولكن عصباتني. انا كنبغيها هي كروح ماشي كجسد نفرغ فيه الشهوات ديالي. خرجت من الدار وعلى محطم، ما عرفت فين غنمشي، بقيت غير تندور في الزناقي حتى ل5 الصباح. رجعت للدار، دخلت للبيت لقيتها فين خليتها، وحنكها مازال حمر بالتصرفيقة. هزيتها وحطيتها بلاصتها وخرجت للصالون نعس تما. تفقت على صوت تقرقيب في الكوزينة، نط بالزربة باش نشوفها ونطلب منها السماحة ونفتحو صفحة جديدة. كانت واقفة وعاطية بظهرها، قربت بشوية حتى وقفت حداها وشافتني واحد الشوفة باردة. عمري شفتها دارت ليا شي شوفة بحال هكاك. ما قديتش نهضر، خفت نخرج شي كلام ونزيد نرولها حتى نطقات هي، وكون غير بقات ساكتة. جا بقى واقف حدايا تيشوف، ما هضر ما والو، ما عرفتش اش كيدور لي في داك الراس، وقررت نهضر انا. ممكن تدينا لدارنا؟ بقى ساكت تيشوف فيا. اكثر حاجه تتخلعو هي نقولو دينا لدارنا، ولكن فعلا عييت وبغيت نرتاح شويه ونرتب افكاري. ما عرفت واش عندي الحق ولا لا، ولكن نفسيتي عيات. عمر شي حاجه كانت عنده اهم مني، كان كيبقى النهار كامل في الشركه وكل ساعه يعيط ليا يشوفني شنو كندير ولا واش خاصني شي حاجه. ولكن دابا حتى حاجه ما بقات، داك الاهتمام كله تلاشى، حتى وليت كنحس براسي ثقيل عليه. بقى مسردد حال، ولكن في الاخر جاد واخا اللي بغيتي. غفران شكرا. خليته واقف ومشيت كملت توجد الفطور ليه. هو انا ما قاداش ندوقو ملي تنبكي اولا كنتقلق، الشهيه كتمشي ليا بمره. حطيت ليه الفطور، بقى تياكل وحاضيني وانا تنجمع الكوزينه. قاديت كلشي في بلاصتو تا سالا، جمعت الطبله وساليت. مشيت للبيت باش نبدل حوايجي، لقيتو جالس وساهي. هزيت حوايجي ومشيت للطواليت، لبست تما وخرجت، هزيت ساكي ومشيت خربيق ديالي. غفران يلا انا ساليت. جاد بقى تيطلع ويهبط فيا. يلا مشينا الطريق كامله وحنا ساكتين حتى وصلنا. جيت نهبط ويجرني عنده، عنقني بجد، ولكن انا ما بادلتوش حيت قلت الاهتمام ديالو قتلت فيا كل شيء. بقى مدة معلقني، كنت عارفة تيسايني نعنقو كيف كل مرة، ولكن لا، هاد المرة ما قدرتش حتى عيا وطلقني. وطبع قبلة جرب فمي ورجع بلاصتو كيشوف قدامه. نزلت بلا ما نتلفت لجندو، بقيت في دارنا غير تحل الباب هو يمشي طاير، خلى غير العجاجة وراه. ماما يا ربي السلامة، شكون هذا اللي غادي هكا؟ دخلي بنتي. دخلت للدار، حسيت بواحد الشعور غريب. توحشت دارنا وتوحشت نبقى فيها. داري انا وجد ولات كتجيني كئيبة بزاف. طلعت نيشان لبيتي، بدلت حوايجي وهبطت عند ماما. غير تنضحك ونهضر تا ماما كانت فرحانة بيا بزاف. جا بابا للغدا تغدينا، انا ماشي غير تغديت، لا فرست الماكلة بحال جاد كان رابطني. لكن الحمد لله اللي جيت لدارنا، حسيت بنفسي تحسنات، ولكن توحشت شاد. شنو غيكون تيدير دابا؟ طلعت لبيتي الفوق، تكيت حتى داني نعاس. ما عرفت شحال من ساعه فقت على خاطري وكنت مرتاحه بزاف. كنت هابطه لعند ماما حتى سمعت صونيت في الباب ومشيت حليت، لقيت وجاد. قلبي كان غيسكت، حسيت نفس الاحساس اللي شفتو عندنا اول مره.
بقينا كنشوفو بعضياتنا وكل واحد فينا كانوا عينيه تيعبروا على حبنا لبعضنا. ماما قاطعتنا: غفران شكون بنتي؟ غفران: ماما. اهلا اهلا، زيد ولدي زيد، دخل مرحبا. شافت فيا شحال عيط لك اليوم وانتي مغيبه، ما موالفاش ليك ناسي هكا. غفران: بصح ولكن كنت عيانه. جات شاف فيا: واش كضرك شي حاجه نديك للطبيب؟ غفران: لا لا دابا انا مزيانه. بابا تيهضر من الصالون: واش غتبقاو في الباب؟ دخلنا عندو جلسنا هضره والضحك. جاد محيدش عينيه عليا، يمكن كان مستغرب من حالتي، كيف كانت الصباح وكيف كنضحك دابا. جاد شاف في الساعه: غفران مشينا. ماما: جلسو تعشاو. جاد: لا لا الحاجه يلا نمشيو. الصباح شاف فيا: صباح خدام بكري وعندي خدمه بزاف. غفران: جاد غير سير انت، انا غنبات هنا. جاد بالغوات: شنو هو؟ بابا مستغرب: مالك ولدي؟ ما قالت عيب؟ ضرب باها وبغات تبات فيها، ما فيها باس، تجي مرة تبات عندنا. جاد: عارفة عمي، غير فهمتك ولدي، غتوحشها. جاد وقف: واخا نخليكم دابا. بابا: بالسلامة ولدي، نوضي بنتي وصلي راجلك. نط معاه نوصلو للباب. يلا جيت نحلو. هو يلصقني معاه: اش هاد الفعيل كديري؟ غفران: ما درت والو. لا درتي، كتلوي ليا دراعي ياك، اخر مره نجيبك عندهم سمعتي؟ غفران: هذا الا رجعت معاك. جات مصدوم: واش باغا تحمقيني؟ اش كتخربقي دابا؟ راك بديتي كتعصبيني. غفران: ما عندك علاش تعصب. جات زير عليا: غفران واش ما بقيتيش كتبغيني؟ وعينيه دمعوا: دوي جاوبيني. غفران: هاد السؤال انا اللي خاصني نطرحو عليك ماشي نتا. وجاوبني بطريقته. جاد: غفران يلا معايا عافاك، ما نقدرش نبقى بلا بيك. غفران: ما نقدرش. جاد: انا اليوم حسيت براسي مرتاحه هنا اكثر من الدار لهي، ولات كتجيني بحال الحبس، كنبقى فيها نهار كامل بوحدي حتى كنعس. جاد: واخا راحتك هي الاولى، غدا نجي نديك. غفران: لا. جاد: كيفاش لا؟ انا غنبقى هنا حتى نحس براسي مستعده نرجع. جاد: يمكن انتي ما بقيتيش باغاني، انا ماشي الدار. غفران زدح الباب ومشى. انا لحد الان ما فهمتش التصرفات ديالي، راسي تتقصح اكثر من القياس، بقى فيا صفت مقلق. جيت نطلع ولا نلقى ماما، يمكن سمعت كلشي. حنيت راسي ومشيت لبيتي، بقيت مسكيه حتى عاود داني نعاس مره اخرى. عد جاد: انا صافي غنحماق، كيف ما درت معاه وحده. ولات كتبعد بزاف، كرهت هاد الخدمه اللي خلاتها تكرهني وتبعد عليا. الدار اللي كانت كتحماق عليه ولات كتجي حبس. شنو تغير؟ شنو واقع؟ ما بقيت فاهم والو. ندمت حيت ديتها لدارهم، هادو هما فعايلها، كان ديما كديرها ليا، ولكن في الاخر كتجي معايا. هاد المره حسيت بها محملانيش، حيت قالت تبات قدام باها، حيت عارفه مزيان الا رفضت انا غيدخل هو. كرهت داك الشعور، حيت هي دابا مسؤوليتي، انا فين ما كنت خاصها تكون حتى هي معايا. اوف. وصلت للدار، غير دخلت ما حملتهاش وهي ما كايناش. بديت كندور من البيت للبيت، في كل بلاصه كاين الاثار ديالها. ما نكرش انني في ديك اللحظه حطيت راسي بلاصتها، بصح الدار كئيبه، ما لقيت ما ندير، ما غيجينيش النعاس وانا ما معلقاش. قلت على الاقل نعيط ليها ونسمع صوتها، واخا ما كافيش، المهم احسن من والو. هزيت التليفون عيطت ليها، والو، ما كتجاوبش. راسي بغيت تفرقع، واش ما باغاش تهضر معايا ولا اشنو؟ تكون ناعسه؟ ما يمكنش، مازال الحال ما كتنعش دابا. تعصبت، كان حدايا واحد الفاز هزيتو ضربتو مع الحيط حتى تشتت. ما حبستش من التعياط، حلفات لا هزات حتى طفى. انا صافي سالاتهم ليا. واش ولات طفي عليا التليفون؟ ما باغاش تسمعني ولا تهضر معايا؟ شنو هاد الذنب الكبير اللي درت وخلاها تبعدني عليها حتى لهاد الدرجه؟ بقيت غادي جاي في البيت كنتسنى غير الصباح باش نمشي عندها. حلفت حتى نرجع معايا واخا نجيبها من شعرها، ولكن ما نفرقهاش. عند غفران ضرباتني الفيقة على واحد الوجع خفيف كرشي. صدمت حيت كان نهار طلع عمري نعس في داك الوقت. هزيت التالي باش نشوف الساعة، لقيتو طافي. درتو يتشارجا وشعلتو، وشحال من المكالمة لقيت ديال جاد ناري قفر صاي، كنت عصب. حتى التالي ومشيت غسلت وجهي وتوضيت وصليت. هبطت عند ماما،
غفران صباح الخير. ماما صباح النور بنتي. غفران ماما علاش ما فيقتينيش البارح؟ والله يا بنيتي انا غير ما فيقتكش، بقات لينا غير البيت نريبو عليك. غفران والله ماما ما عرفت مالي هاد النعاس، ما عرفت مين كان مخبي. ماما غير العيا، جلسي تفطري. جلست باش نفطر وهي تحطني البيض غير شفتو وهي تشدني الترويعه، كنت كنجري للحمام وماما تابعاني بخلوعه شاده ليا شعري، وانا تلا رد ساليت وشفت ماما لقيتها كضحك. غفران كضحكي عليا ياك؟ ماما واش غادي ندير دابا عاد فهمت. غفران اش فهمتي؟ نعاس بزاف وراجلك اللي ما بقيتيش باغا تبقاي معاه في دارك، وزيدي على هادشي اللي طرا دابا. غفران شنو ماما والله ما فهمتك. ماما مالك هبيله، راه باينه انتي راك حامله. غفران شنو حلفي؟ جاتك الدورة هاد الشهر؟ غفران نسيتها والله الا بصح شهرين ما جاتني وانا كيحسب لي غير تخربقات ليا عاوتاني. ماما لقاتي ايوا مبروك عليك يا بنتي. غفران الله يبارك فيك يا ماما ولكن خاصني نتاكد. ماما عيط لراجلك يديك عند الطبيب. غفران لا انا نمشي نجيب اختبار الحمل من الفرماسيان ونجي. ماما واخا وما تعطليش. خرجت من الدار مشيت للفرماسيان وانا غنطير بالفرحه. خديت الاختبار ومشيت نيشان للدار، درتو بقيت واقفه انا وماما كنسايلو الخطوط اللي تيدلو على الحمل. سمعنا الصونيت في الباب، شات ماما تحل وبقيت انا تنشوف حتى طلعوا جوج خطوط. من كثرة الفرحه وليت كنغوت، طلعت فوق الناموسي وكنقص حتى دخل عليا جاد مخلوع. مالك يا غفران شنو وقع؟ غفران هبط عندو علقتو حتى جيفتو. حامله. جات شنو كيفاش؟ ماما ويلي على كيفاش، خلاتنا ومشات. جات بالفرحه واش كتهضري بصح كيفاش عرفتي؟ غفران وريتو الاختبار. هانت شوف انا حامله. جات اخيرا غيجينا بيبي. جات هزني عندو. حبيبه الحمد لله حلم لا تحقق. حطني على الارض. اجي انتي بعدا ياك ما خرجتي، شكون جاب لك الاختبار؟ غفران اكيد جبتو لراسي، شكون بغيتي يخرج ماما؟ جاد واش كنوصيك ما تخرجيش ولا ما كنصونيكش؟ كنتي كتعيطي ليا نجيبو اشي، علاش ما كنتيش كتجاوبيني البارح؟ غفران واه جاد بارك راني نعست وما حسيتش براسي، ودابا ما تقلقليش انا ولدنا. وحطيت يدي على كرشي. جاد صافي الله يسامح يلا نمشيو عند الطبيبه. غفران واخا سير نبدل حوايجي ونجي. جاد وقيلا راني راجلك. غفران نسيت. جاد والله ما كتحشمي. بديت كنبدل حوايجي هو يجي عندي. نزلنا فطرنا وبقيت غير كنخشيوهم خليني على خاطري. مشينا عند الطبيبه فحصاتني وعرفت بلي انا في الاسبوع السادس ديال الحمل. جات فرح بزاف، ما مشيتش الخدمه نهار كامل وحنا كندورو. عيطنا لماما زهيره علمناهم. اسيا فرحات بزاف وحتى وسام ويوسف كل شي عيطنا عليه، وبابا اللي بقى تيبكي في التالي فرح ليا مسكين. وصل الليل وبدينا راجعين للدار، بان ليا جاد غادي بيا للدار انا وياه. غفران جاد فين غادي؟ جاد للدار. غفران جاد رجعني للدار لعند ماما. لا ما غترجعيش لتما صافي. غفران جاد رجعني والله ما حامله نمشي لديك الدار. جاد حبيبه راه غير الحمل اللي خلاك تكرهيها، نسيتي شحال كنتي كتبغيها. غفران عافاك جاد ديني لدارنا، عافاك ما بغيتش نمشي لتم. جاد وقف جنب الطريق، ماشي حشومه عليك باغا تزيدي حتى اليوم تباتي بعيد عليا. غفران لا انت غتبات معايا. جاد ايوا باتو في دارنا بجوج. غفران لا ما بغيتش نمشي ليها. واخا اللي بغيتي. قلبنا الطريق ورجعنا لدارنا. جاد حشم حيت اول مره غيبات في دارنا، عكسي انا اللي كنت فرحانه. بالنسبه ليا كلشي كان مزيان. ملي دخلت للدار وانا كناكل وهما تيضحكوا عليا، وجاني واحد الحنان على جاد. جريتو قدام بابا وقلت ليه يلا نلحسو. مسكين زنق طلعنا البيت وانا غنطير بالفرحه. صباح الصباح حليت عينيا لقيت راسي مخشيه في جاد صباح الخير الزين ديالي. غفران صباح النور حبيبي، نوض فيا الجوع بغيت نفطر. جاد واخا حبيبه ندوش نيت باش نرجعو لدارنا. غفران توقفت. جاد هضرت معاك ديك النهار ما غنرجعش ليها. جاد سمعيني راه. غفران قطعتو انا غنمشي نفطر. جاد غفران اجي بلاتي نفهمك. اوف مشيت جلست كنفطر ما ساين تحد. تا ماما مسكينه غير كتحط ليا كولي الزيت كولي الخبز شربي الحليب ما تشربيش القهوه. حتى دخل جاد خنزرت فيه وكملت ماكلاتي وهو فطر وهو يوقف.
جاد غفران يلا. غفران لا ما غنمشيش. جاد ما تعصبينيش. ماما ما تعصبش ولدي، راه غير مع المحب صبر عليها. شافت فيا نوضي سيري مع راجلك بركه من الفشوش. غفران ما بغيتش نمشي. جاد هزني والله ما عرفت واش غنربيك انت ولا اللي في كرشك. غفران نزلني يا بنادم. وماما ماما اويلي وليتي اكثر من الدراري الصغار. سير ولدي الله يكون في عونك. جاد امين الحاجه. هبطني بيجامتي ودخلني اللوطو، دار ليا السمطه. بقيت نغوت هو يدير فيها واحد الشوفه، دخلاتني سوق راسي. دورت وجهي للزاج ونعس، وليت نعاسه. حليت عيني وانا في بيت كبير وزوين، ما باليش جاد، ولكن اثرت انتباهي لاموسيه صغيره ديال لي بيبي. مشيت كنجري كنقلبها. جاد عجباتك؟ غفران زوينه بزاف ديالنا. جاد وديال من؟ غفران فين حنا؟ جاد في دارنا جديده. غفران شريتي دار اخرى؟ جاد ضروري حيت ما نقدرش نزيد نبعد عليك، ما نقدرش نبقى معاك في داركم. اجي تشوفي الدار. خرجنا من البيت هو كيوريني، قلت ما قلت عجبتني بزاف واخا حشمت منه. خليته يشري دار اخرى. غفران حبيبي اسمح لي، خليتك تشريها بعتي الثانيه ياك؟ بدا كيضحك. لا غنخلي احتياط الحمل الثاني، هكا كل حمل غنبدلو الدار. غفران حيت ما عندنا ما يدار. اجي شفتك ما مشيتيش لخدمتك. جاد خليت يوسف وويسا ما كيتكلفوا، وخديت كونجي ندوزو مع مراتي حبيبتي وبنتي وولدي. من بعد ما خدا الكونجي ما بقيناش كنتفارقوا، دايما مع بعضياتنا من نفيقوا حتى كنعسو. كنحس بيه كيحاول يعوض دوك الايام اللي قاسيت فيها. اسي اختي دخلات في شهرها ولات كرشه كبيره، مرة تيشدها الوجع حتى كنقولوا غتولد. اليوم كيف ديما تعشيت انا وجاد وهو اللي يطيب، انا مبقيتش كنحمل الطيب. كلينا وجلسنا شويه ونضنا نعسو. يلا بدا تيدينا نعاس ويبدا يصوني التاري ديال جاد. بقنا مخلوعين حيت كان الوقت معطل، خصوصا فاش لقينا المرات وسام. طاح في بالنا جوج احتمالات، يا اسيه يا ماما زهيره، ولكن الاحتمال الاول هو اللي صحيح. ضدنا لبسنا حوايجنا وشدينا الطريق للسبيطار، لقيناهم دخلوها. كسرات الدنيا بغواتها. انا بديت غير نبكي، ما قديتش نسمعها، وليت كنفكر نهار غادي نولد وما عرفتش شحال د الوقت بقينا. تقطع حسها وخرج الطبيب قال لنا على سلامتها وهي والوليد. صحتهم مزيانه واخا ولاتها كانت صعيبه. بالسيف عاطيها غير الماكله ما كتحركش رجليها ولا من الفوق، لان المشي كيسهل الولاده. ودخلنا عندها وجابوا لنا الفنيكيش كيشبه البابا بزاف. بقينا تما حتى الصباح. جات ماما وبابا وفرحوا ليها. دازت 3 ايام عاد خرجناها، مشينا كلنا لدارنا عند ماما حيت اصرت انها هي اللي تهتم باسيا. مشينا تحنا جلسنا تما معاهم. كان جو زوين بزاف، عائله كبيره. الفرحه والسعاده اللي كانت في عينينا. حتى لواحد النهار كنا كنتعشاو مجموعين وكنضحكوا، سمعنا الصونيت في الباب. مشيت حليت الباب تصدمت. غفران اش كديري انتي هنا؟ اسماء بغيت جاد. غفران شنو بغيتي؟ ياك طلقتو وفلوسكم رجعوا ليكم؟ شنو باغا منا؟ دارنا غير سمعوا غواتو جاو كيجري وبدات كتضيق بيا النفس، كنطلعها غير بزز. جا شدني جاد وهو مخلوع. جاد اش كديري انتي هنا؟ شنو بغيتي؟ اسمع حبيبي عافاك الاخير مره سمعني، انا مستعده نبقى معاك واخا انت مزوج، ما عنديش المشكل، المهم انني نبقى معاك. غفران واش انتي مريضه؟ اسمع عافاك على الاقل خليني نهضر معاك غير هاد المره. جات شاف فيا حبيبه دخلي غنتفاهم معاه ونجي. غفران واخا سير الله يطلق بيها، دفعتو وما ترجعش عندي. جاد اش هاد الهضره تاني؟ غفران كيف سمعتي؟ اييه ماما كرشي. غفران مالك؟ غفران ما تقيسنيش بعد مني، بقيت كنغوت تشدني الحرق في كرشي، وليت غير كنغوت. داوني للسبيطار وفحصتني الطبيبه اللي كتتبع معايا الحمل. جاد مالها شنو عندها؟ طبيبه واش وصيتك بلي ما خاصهاش تعصب ولا راها في شهر الثامن، مبغيناش ولاده مبكره؟ شنو عصبها؟ جاد غير شي مشكل وصافي. الطبيبه ايوا داك المشكل وصافي كان ممكن يتسبب لها في اجهاض. انا غير سمعت اجهاض بديت كنبكي وكنوح. الطبيبه بركه من البكا، راه غير تنكدي على راسك وعلى ولدك. غفران ولدي؟ الطبيبه عندك ولد مبروك عليكم.
جاد بالفرحة: الله يبارك فيك، شكرا. جا عندي وهزني، واخا عييت كنفركن ليه والو، بقيت منفخة عليه. وماما زاهرة وماما تابعينا وكيضحكوا علينا. ماما زاهرة: ساعدنا غير في الولاد. ماما اللي جات من عند الله مرحبا بها. ماما زاهرة: الحمد لله. رجعنا للدار، ما عاودت سولت على اسماء، وحتى هما ما جبدوهاش قدامي. حتى قالت لي اسيا بلي ويسا معيط لباها وهو جدها، مرضاش بدل اللي دارت ليه. جاد الليل كامل هو معلقني وحاط راسو على كرشي. قررنا باش نبقاو في دارنا حتى نولد، واسيا حتى هي حلفت لا مشات، يا نمشيو كاملين يا نبقاو كاملين. اما ماما وبابا كانوا فرحانين حيت عمرنا عليهم الدار. دازت 2 سيمانات ما بقيتش كنوض، كرشي تقالت عليا بلا قياس، وجاني اكتئاب من داك الغلط اللي وليت فيه. واسيا كضحك عليا، وجاد حبيبي ديما تيرفع عليا المعنويات، كيقول لي غير اميرتي. ويوسف تيعيط ليا باطوزه. حتى لواحد الليله شدني الوجع، بقيت كنعوض ربي اللي خلقني، كلشي نض مفزوع. داولي السبيطار، ديك الساعه دخلوني، تعذبت بزاف. عاد خرج ولدي، غير شفتو وانا نغيب، ما عرفتش علاش، ما عرفتش شحال د الوقت. حليت عينيا لقيت جاد ناعس حدايا وقابض ليا يدي. ماما جالسه بعيده كتقرا القران. بديت كنتحرك باغا نهضر، ما قاداش حلقي ناشف. حركت غير يدي تا فاق جاد، غير شافني هو يبدا يبكي، باس ليا راسي وخرجت يجري. جات عندي ماما حتى هي كتبكي: ماما على سلامتك يا بنتي. دورت وجهي، بقيت كنشوف في الماء. هي فهماتني، علات لي راسي شويه وشرباتني. غفران: ماما ليش تبكي، انا مزيانه. دخل جاد وجار في يديه الطبيبه. جاد عنقني وباسني: على سلامتك يا حبيبه، كنتي غتخلينا حشومه عليك. غفران: شنو؟ الطبيبه: مدام غفران، على سلامتك، راك شهر وانتي في غيبوبه، قلبك توقف مباشره بعد الولاده، والحمد لله رجعتي لينا. غفران: شنو؟ انا مت وحيت. ولدي فين، ولدي فين؟ دخلت ماما زاهرة هزها، غير شفتو بديت كنتنخصص أول مرة نشوفه، ولكن حسيت براسي توحشتو. عنقنا جاد وهو تيبكي، وحمد الله، وحتى أنا كنحمد الله اللي رجعني نشوف ولدي ونربيه. خرجنا من السبيطار والوجهة دارنا، تزوجنا ورجعنا حنا ورجالنا ولادنا، ولكن كلشي كان فرحان الحمد لله. درنا السبوع لولدي عصام وفرحنا به، وكل واحد رجع لدارو وحياته الخاصة به. داز عام كانت حياتي مستقرة، معايا عائلتي، راجلي، ولدي، والحمد لله. وربي مازال كيكرمني ويغرقني بالعطايا ديالو. انا حامله ببنيته، قرر جاد انه يسميها سناء، تيعجبو هاد الاسم بزاف. انا ما حكرتش عليه، واخا عارفه هذا الخاطر لسناء كانت كدور به، ولكن ماشي مشكل، هو ديالي انا. وهذه انا غفران، الموظفه البسيطه اللي كانت كتحلم بالقليل، وربي عوضني بجاد اللي عذبني في حياتي، ولكن ولا تيتسطى عليا. وانا جاد، انا اكثر غفران، لا انا عصام، انا جاد وغفران.